صباح الخير. وهيك بلش يومي بال view النار حق غرفتي، شباك الجيران اللي عمره ما شم ريحة نظافة. يومي كان مليء بالطاقة زي ما انتم شايفين، وانا حاليا رايحة على الجامعة، فقررت اجهز بدونكم لاني لو جهزت معكم بكرة بوصل. فقررت هون اطلع بالاسانسير تبع عمارتنا المتهالك اكثر من نفسيتي. انا كنت بكبس عشان انزل بس كان معند. سكر يا زلمة. الله على الهدوء والتمالك الأعصاب اللي ما بتمتاز فيه شخصيتي. شوفوا لي الطاقة اللي على وجهي، شوفوا التفاؤل، شوفوا الحماس وحب الحياة، شوفوا شوفوا يسعد لي ال orange ولك ما أحلى. بكرهكم كلكم. إيه ده يعني يعني ما سمعنا ايش صار هلا. كنت هون شوي متفائلة لوهلة صغيرة لحد ما طلعت برا وشفت واحد مطلع كلب عشان يرفه عنه من الصبح، وأنا طالعة اتفرمط. يعطيك العافية. ثقافات مش أكتر. شوفوا لي فنون الرد. الله معك التوفيق. الله. امشي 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 واثقة ولا كأنك حكيتي اشي. محاضرتي 9:45، الساعة 10. ليه أستعجل؟ إذا الله كاتب لي أفوت المحاضرة بفوتها. ما شاء الله الحيوية. هلا عرفت الدكاترة بكره أفوت عليهم. دخلت. خلصت أول محاضرة، هلا الثانية. شوفوا لي التركيز، شوفوا لي الانتباه، شوفوا لي الانغماس في المحاضرة. بكتب وباخذ هون كبس علي الدكتور. هي التركيز والانتباه. فهاي الحركة أنا ما بعرف أسلك محاضراتي. شكرا. هون طبعا المحاضرة كانت كتير مشوقة، يعني ما أحكي لكم. بحس أي حدا متحمس للجامعة ما يحضر هذا الفيديو. هنا أنا كنت بفكر بعمق، ليش المرأة بتتعب حالها بينما بتقدر تروح على بيت زوجها مدللة غانمة؟ ليه؟ يلا بس فشلت plan A، احنا عارفين plan B. طبعا هون هربت من المحاضرة على الحمام عشان يخلص الوقت. كيف أنا معكم؟ اعتمدوا هاي الخطة. هون أنا بلحظات تفكر كيف view الحمام تبع الجامعة، الله يعزكم حبايبي، أحلى من view غرفتي. وهلا بما إنه يضي وقت المحاضرة لازم أرجع، قلت بما إنه يعني معي وقت شوي أورجيكم ال outfit منه بتكون خلصت المحاضرة. So خلصت ثاني وثالث محاضرة. هلا أورجيكم كواخ الجامعة، أنا عمري ما ورجيتكم إياهم صح؟ جماعة جامعتي بيحكوا عنها منتجع مو جامعة. ليه؟ لأنه ببساطة يعني ما بتعطيكم ملامح جامعة. هلا بورجيكم، شوفوا شوفوا المنتجعات. هذا الشلال كبير، هذا الكل بتمسخر علينا فيه، الحمد لله. يعني لا بأس بها، بس أنا كشعور وهيك لا بكرهها كثير، بكرهها. So هذا الفصل أكثر فصل ضغط، لأنه بعد هذا الفصل على الصيفي بتخرج، أخلص من وجوههم اللي معتق. فأه wish me luck. هاي المحاضرة هي آخر وحدة، بس هي برا كليتي، إلي ساعة بدور عليها. بعد ما وصلت على آخر طابق اكتشفت إنه هي بأول طابق. طيب شو المشكلة؟ إني سنة رابعة يعني المفروض مختمة. يا الله صيام وجامعة ما بزبط، صيام وجامعة ما بزبط. مش لقيتها، مش لقيتها، أنا وين؟ شو طلعت فوق؟ So أنا وصلت هون، فكرة مسكرة، طلع فيه هون. وطبعا بعد ما وصلت شفت إنه المحاضرة مأجلة. رمضان. كان بودي أورجيكم أكثر عن الجامعة وأخذكم هيك، بس واحد أنا صايمة، اثنين مش مدفوع لي أعمل هذا الحكي، ليه أعمله؟ بس باخذوا مصاري مني أزيد لهم كمان أعمل لهم دعاية وإعلان. ليه؟ ليه؟ منين؟ من واشنطن؟ مش عارفة كيف إلي مرة أمزح بهالصيام والشوب. يلا نروح، خلص مش طايقاهم أكثر من هيك، خلصت طاقتي بإني أتحملهم. مرحبا. إيه أشد أكثر على الباب. سكر هيك. هيك حسيت كثير قوي. انطلقت على البيت لسبب ما ضليت أبلع مطبات، مش عارفة ليه. اليوم عندي كثير أشياء لازم أعملها، على الجيم، أساعد ماما بالطبخ، وأصلا عندي طلعة لازم أعملها، فعندي كثير أشياء، وعندي كمان دراسة، فعندي جد كثير أشياء لازم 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 إني أعملها. هيا نم يا عصفور هيا. صباح الخير. صحيت هلا، طبعا ما احكي لكم قد إيه كانت نومتي سيئة. انه عندي واحدة من خواتي عندها 3 اطفال، هم يعني مش اطفال. رمضان رمضان. حروح اساعد ماما بالطبخ، وبعدها حنروح على الجيم، وبعدها مش عارفة كيف مفروض ارجع اتحمم لاني حاطة على شعري موس فبلمع قاعد. Subscribe. سمعتوا صوت بطني؟ صراحة هذا الفيديو اشي كتير صعب علي، لانه انا وانا صايمة بنحكاش معي حرفيا. يعني من الناس اللي عارفين بكون نفسكم تطرقوهم كف تحكوا لهم مش لحالكم صايمين، انا هيك، انا من هدول الناس. فوالله يعني حاطة طاقة غصب عني فيه، اتوقع انه ملاحظين، لانه يدوب عم بحكي ويدوب عم بنهف، بس انا من جوا بدي اكل. يلا نروح نساعد امي. بسم الله. حنبلش نلف. عادي تنامي عندي، بس بدك تكوني عارفة إنه أنا ما رح أقدر ألعب. هم اختاروا يتحاوروا بس أنا بلشت أقعد. آيلا تعالي على الكاميرا أول إشي، تعالي ورجيهم حالك، احكي لهم مين انتي. ايش استحت. ايش اسمك انتي؟ آيلا. قد ايه عمرك؟ 4. مين أكثر حدا بتحبيه بالعالم؟ إيه لولو وعد. لا حدا واحد. لا برا الفيديو فش. مين أكثر حدا بتحبيه؟ مين أكثر حدا بتحبيه؟ وعد. خليكي بالفيديو، يلا اقعدي في حضني. ايه هذا مثل اجا. صارت حضانة هاي، برا برا برا. تلعبي لعبة؟ إيه روحي تخبي وانا بدور عليكي، ممنوع تطلعي الا لما انا اجي. يلا مع السلامة. يلا. رمضان رمضان. إذا شايفين مطبخ غير المطبخ اللي شفتوه بالفيديو اللي قبل تبع المنتجات الآسيوية، هاد مطبخ بيتنا، ده كان مطبخ أختي. فهمتوا صح؟ هيك وهيك وبتطلع لكم هيك. هي شوية مشوهة بس كلنا عنا عيوبنا بالعالم يعني، أما مش لازم نركز على المثاليات. بس هي مش تسكر يعني. اسمعوا، المهم بتتاكل، بتتاكل ولا ما بتتاكل؟ بتتاكل، مش مشكلة مش مشكلة. لولو هاتي نسألك سؤال. طبعا لولو يا جماعة أختي، لولو إلها اسمين بالبيت، اسم منى اللي هو اسمها الأصلي واسم لولو. هتقول لكم القصة. هلا أبوي كان بده يسميها منى، وأمي كانت تسميها ليالي. أبوي مصر وأمي مصرة، خجدة، هو معضل وأنا معضل، عرفتوا هذا الترند هو هذا. المهم فأب أمي ما كانت راضية، فأبوي خلى أمي بعد ما ولدت تحت تخدير البنج وراح غدرها وهي نايمة سماها منى. فأمي قالت له يمين طلاق هو هي ما قالت لك، هاي من كيسي أنا، قالت له يمين طلاق ما تسميها، ما أناديها منى، فنادتها لولو. فإحنا كلنا هلا وكل صحباتها بنادوها أصلا لولو، يعني لما حدا يحكي لها منى كلنا بنصفن مين منى. المهم ما علينا. لولو ايش شعورك وانت عندك اخت زيي؟ كم مرة بتشكري الله باليوم؟ بديش احكي لك قد ايه، يعني بقيم الليل وبحكي. مع اقنعوا لولو بالكومنتات تطلع معي بالفيديوهات، في تحديات كثير لازم نعملها. هاي فرطت، الغلط مش منها، ايه الغلط مني لا دقيقة، الغلط منها مش مني. طول وعرض، انا مش عارفة انت كيف بتحشي. ايوه تخليها وسيعة، ما تضميها كثير، انت بتكعبليها. ضمي ضمي هيك. في غباء، في غباء، هذا احنا وصلنا له. نزعتها. ما بعرف كيف انمزعت. تروح معه وبترجع وبتجيب دوالي تانية وعد لساتها بنفس كم حبة عملتي بالله؟ 1 2 3 4 5 16 20 21 حبة. طلع معك 21. والله 21 عديهم. 6 8 10 16 17 18. مبسوطة فرحانة حالك يعني؟ تستهينوا بتعبي، انكسر ظهري وانا بعملهم. لا حول الله. اصلا هي كيكة نفس الكيكة التركية. ماما ايش كان اسعد يوم بحياتك؟ ما تجاوبي، يوم ما ولدتيني صح؟ لا وواثقة من نفسيها، مش واخد بالك؟ ليه خلفتكم؟ ليش مش خلفتك يعني؟ الله. جيبي لي ماما بعيد الأم. سيد مالك، سيد مالك، هل تسمعني؟ والله ابشري، اللي بدك اياه انت اعطيني مصاري وانا بجيب لك اللي بدك اياه. انت بس اعطيني. وين ذهباتك مخبيتهم؟ قولي لي. يا جماعة انا امي من اول ما خلقت هي بتقول لي انت انت السبب، انت خربتي لي جسمي. طب انا شو دخلني؟ كيف متوقعة كل هالجمال يجي بسهولة؟ مش فاهمة انا. شوفوا شوفوا. يلا السلام عليكم. ماما بدي اسألك سؤال لولو ما عرفت تجاوب عليه. شو شعورك وانا بنتك؟ شو؟ تعرفي كم حدا بتمنى؟ تعرف؟ لا لا. ايلاش. ايش؟ لا تحكي لعبة، ما نحكي لمدة دقيقتين. يلا نبلش، يلا بلشي. اللي بيحكي أول بخسر. كملي. بس هلا نصور. شو بدكم؟ احنا. مالكم ايش بدكم؟ انا يا لهوي. انا ليه صورت فيديو رمضان؟ ليه ليه؟ ما بيخافوا لا لا. رح نروح على الجيم. ليه؟ لاني انا مآمنة بحالي اني رمضان هاد رح انحف، لازم انحف. يلا نلبس، البس هاي البلوزة على هذا ال sweatpants الاسود، هذا البوت، let's go. وهي ال outfit. so لبست بس جاكيت لانه حسيت الدنيا برا كتير برد وانا لابسه نص كم، فلبست جاكيت معهم. ايش رايكم؟ okay هلا رح نحط شنطة الجيم. رح اخذ هاي الشنطة واحط فيها. اول اشي رح اخذ سماعاتي. شو الناس تاخذ على الجيم؟ في داعي للشنطة اصلا؟ بحس لا. صح، في اسمعوا في جاكوزي بالجيم وسباحة واجواء، فممكن اخذ اشي عشان اذا بدي اسبح. صح. هاد جبته من SHEIN، رح احط لكم رقمه، بيجي للركبة. صراحة كتير مفيد، لهلا ما لبسته، ما بعرف كيف بحكي مفيد. هذا الاشي الواحد ياخده على الجيم. منشفة، وهي المنشفة. رح اخذ كمان deodorant عشان لما تصير اشياء مش لطيفة، عرق او ما عرق، اجواء يعني ما نقتلش الناس فوق ما هي صايمة. بتمنى اي حدا بيحضر الفيديو يعمل برضه نفس الاشي. شكرا. اسمتنا كمان صح؟ مش عارفة ليه متحمسة، حاسة اني رح انفلم هلا، بس جو. اسمع ايش صار؟ ايش في؟ تمام. المهم اجتني فجأة حالة نشاط وحيوية مش عارفة من وين اجت، بس شفت كثير reels هذول اللي بيطلعوا لكم فجأة بيعملوا لكم تحفيز انه جيم وال lifestyle، healthy lifestyle، ابصر شو، عرفتوا اجواء. يا المهم فحاسة انه اليوم حيكون مليان طاقة وحيوية وما راح ازهق الجيم، ورح انبسط اني انا سجلت جيم واجواء. والله يا حبايبي ما كملت لانه طلع الجيم يوم الجمعة عطلة، وانا زي الفرحة ما بدري. حظي بس حظي عندي العب رياضة. ايش اعملكم هلا؟ شو ضل؟ ما ضل اشي بال vlog اعملكم اياه. شو لقيت كلب جيران كثير حلو. شو حلو مسكرني بهالحدا. اللهم اني صائم. bye bye كلوب. المهم يا اعزائي طلع الجيم مسكر. مش اول مره بعملها، يعني بنسى انه اليوم الجمعه وعطلة الجيم يوم الجمعه. مره عملتها بالجامعه، ايوه بالجامعه. مره اسمع داومت على الجامعه يوم سبت، انا كل بالي انه اليوم احد، سبتات ما بتداوم جامعتي الا اذا امتحانات يعني. انا اسمعوا صحيت وكانت محاضرتي على 9، صحيت 8 وغسلت شعري ولبست وجهزت وعملت كل اشي ورايحة على الجامعة وبحكي الله غريب ليه اليوم ما في أزمة، ما يعني ليه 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 وصلت الجامعة ب10 دقايق، انه wow. وصل على البوابة بحكي الله ليه ليه الباب مسكر؟ ليه مش راضيين يفوتوني؟ طلع عمو الحارس الأمن وقف عندي على الباب بحكي لي انت شو بتسوي هون؟ بحكي له شو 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 بسوي؟ قلت له والله لا يا عمي لو علي ما باجي، انه مالك في رح من يوم السبت ولا ايه فاطس ضحك. فانا بقول لا اليوم الاحد. بس والله يعطيكم العافيه. كان مش اول مره بعملها، انا متعوده على حالي عادي، تاقلمت على الوضع. توتي توتي زي ما رحتي زيد. ورجعتي نفس الشيء ما ممكن. يوم تاني بروح الجيم بصور لكم. يعطيكم العافية. هلا راح ابلش اجهز عشان اروح اتحمم عشان اجهز للطلعة. انه هيك منه زابط. Let's go. Okay تحممت وجد ما معي وقت، لازم اطلع من هون لساعة، وانا مو لابسة، مو منشف شعري، مو متمكيزة، وصح وقع ال nose ring تبعي وانا بتحمم، فما لقيت غير هذا. مش عارفة حساه كتير كبير على وجهي، صح؟ شو رأيكم؟ ما لسه مش عارفة شو بدي البس. المهم ما تضيع وقت اكتر. حط براءة، ما معيش وقت احط primer، خلص شو مهم. وراح ابلش بال concealer. هلا رح احط powder من Flormar. بحس ما رح اتخطى فكرة اني انا كنت على اساس اليوم اخذكم على الجيم واجواء و vlog زي العالم والناس، وبالاخر طلع مسكر. بكفي اني طالعة، اي شوي شوي، بكفي بحكي مع حالي، بكفي اني طالعة وامي طابخة دوالي، هاي لحالها رح تموتني. الكل دايما مستعجل وهو بيعمل get ready with me، بس انا عن جد مستعجلة. انا ما معي غير ساعة، ساعة أكون عاملة فيها كل إشي، شعري، وجهي، طول اللبسة، أطلع أطلب سيارة أطلع فيها، لازم أطلع 6. عرفتوا ليه ما معي وقت؟ مش عارفة اليوم ألبس lenses ولا لا، محتارة. شو رأيكم؟ هلا حواجبي سريعا سريعا عشان ما في وقت. شوفوا هاي المراية اشتريتها جديد، طو أحلاها، cute، حبيت. So أغلبكم بيعرف أنا أصلا حواجبي عاملاهم مايكرو، ف حددهم إشي خفيف كتير، بس راح أرسم ايلاينر خفيفة هون. ولا واحدة بتشبه التانية. البنات. Okay مش خوات ولا twins حتى، بس أنا راضية. نرسم تمي هلا. عارفة رسمة تمي بالمرة مش عجباني. أنا عارفة الميك اب يمكن طالع سيء على الكاميرا، بس هو مش هالقد سيء على الواقع. يعني هو سيء بس مش كتير. طيب غمقت الحمرا، ما راح اطلع على الكاميرا لانه شكل الميك اب حاليا مش كتير لطيف. انا عارفه، I know I know. سحلت المنشفه ولازم انشف شعري لانه ضل معي 20 دقيقه بالضبط، وما شاء الله شعري انا عم بشك انه من اصول كيرليه. ايش راح اسوي عشان معيش وقت اعدل المكياج؟ فرح احط lenses عشان يفتح وجهي. هذا الحل الجأوا له دايما لما تغمقوا المكياج وما معكم وقت انكم تفتحوه. الله، التليفون راح يطفي. ايش فيه اليوم؟ ايش فيه؟ شايفين كيف تلقائيا بفتح؟ خليني اركب الثانية وارجع لكم. حطيت lenses، عدلت الميك اب، حاسه حالي شبح. لا ليه هلا شعري لافف؟ مش فاهمة. هحط سيرم على شعري عشان انشفه. شعري يا جماعة لف من ورا شامبو امي شرته. بتعرفوا العيلة ما شاء الله عشان توفر تروح بتجيب شامبو هالقد كبره، وما انتبهت انه هو للشعر ال curly. يعطيكم العافية. شايفين وجدة؟ اول ما امشطه بيرجع لطبيعته، بس اول ما اطلع من الحمام هيك بيكون. فايش في؟ جبت هاي مشان امشط شعري، هي للتنشيف، تساعدني اني هيك اسشوره سريع، فاهمين؟ اسمعوا هاي ال final look، ما لحقت اورجيكم ولا اشي لاني كثير متاخره. انا راح اورجيكم ال full outfit. ايش رايكم؟ اجا اوبري، لازم اروح. وصلت وبقدم. انا حاولت اصور لكم كثير من جوا، بس جحرات صحباتي ما خلتني اعرف لا اصور ولا احكي ولا اعمل شيء. كانوا بيجحروني وبالزور تحت التهديد رضيوا انهم يصوروني. مش عارفه ليه مكبرين الموضوع، كلها نص ساعه اللي تاخرتها. وهذا كان افطارنا. بصراحه كان المحل كثير زاكي وكثير بجنن، طبعا انا كمان بجنن. وبس حبايبي، هيك بنكون خلصنا ال vlog. كل إذا تحبوا أعملكم أفكار تانية، أشياء لرمضان لأني جد ما بعرف. That's it. لا تنسوا تعملوا subscribe، share، comment و like. بس، bye bye.